بسم الله، السلام عليكم، مرحبا بكم في القناه ديالي. اليوم غنقدم لكم واحد الحلوه تركيه سميتها حلوه الاب التركي. هي حلوه بسيطه وزوينه، كنشربوها مع اتاي، دواز اتاي. كلا جا عندنا شي واحد نصيبوها بالزربه. المهم نتمنى تعجبكم. كنحتاجو لهاد الحلوه اول حاجه ياغورت عادي، بيضه وحده، شويه ديال السنيده. ما نديروش بزاف السنيده حيت ديجا غنديرو السنيده مع السيرو، غنصايبو واحد السيرو اللي غنديروها فيه، دونك باش ما تجيش حلوه بزاف درنا غنديرو غير شويه. نورمالمون حتى هادشي ما غنديروش كامل، غندير غير شويه. نحتاجو الدقيق حسب الخليط، وغنحتاجو هنا الزبده مع الزيت مخلطه مع الزيت، شويه ديال المزهر، خماره، معلقه ديال الخماره وحده، وفاني وحده. دونك غنبداو على بركه الله ان شاء الله. غنبدا نوريكم الطريقه ديال هاد الحلوه. دونك كنحتاجو زلافه على هاد الشكل. غنديرو اول حاجه غنديرو فيها البيضه ديالنا، غنضيفو معاها شويه ديال السنيده، ماشي بزاف كيف قلت لكم، وغنبداو التحريك ديالو. نبداو نحركو فيهم تتجانس هذيك السنيده مع البيضه ديالنا. اثناء كنضيفو الزيت، فاني، ونحركو عاوتاني. نخلطو مزيان. نضيفو شويه ديال نضيفو الياغورت ديالنا، نخلطوه حتى هو مزيان. ونبداو بشويه بشويه نضيفو الدقيق، نضيفوه تدريجيا ونحركو. نزيدو عاوتاني تتشكل لينا عجينه. انا في هذا الاثناء كنزيد الملح، كنضيفو شويه ديال المزهر باش تجي هذيك النسمه ديالو، وكنضيفو خماره، ونبقاو نخلطو. انا غنخلط غير بيديا، غندير غير ايديا باش نشكلو العجين. في هذا الاثناء نخليوها غتعجن ونعاود نرجع لكم. من بعد كتولي العجين على هذا الشكل، ها هي خفيفه كيف كتشوفوا. تشوفوا معايا ماشي يشوب بزاف. نغطيوها ونخليوها ترتاح، واحد شويه ونعاودو نرجعوا لها. من بعد كنبداو ناخذوا هاد العجين ديالنا
وكنديروا منه كويرات متوسطه الحجم، ما صغيره ما كبيره، نديروها ونحطوها في الخلاطه ديالنا. نديروا منها كرات متوسطه بهذا الشكل، كروها بيدينا مزيان ونقادوها نحطوها كره نقادوها مزيان بايدينا، نحطوها ثاني ناخذ واحده اخرى كوروها مزيان قادوها نحطوها على هذا الشكل. ها هي كملناها، ها هو الشكل ديالها كتجي على هذا الشكل. من بعد ندخلوها للفرن اللي هو مسخن قبل على درجه حراره ما درتوش عليه بزاف حيت هي هذا درتو على درجه حراره 150 درجه، نخليوها طيب. في هذا الاثناء غنحضروا السيرو ديالنا اللي هو كيتكون غير من الماء، ونديروا معاه شويه ديال السنيده. علاش قبيله قلت لكم ما تكثروش السكر، حيت دابا كنديروا فيه سكر بزاف السنيده وكيجي حلو شويه. ومع بركه الله بسم الله نضيفوا السنيده في هذا الاثناء غنشعلوا عليها نحركو مزيان باش تجانس. وديك الساعه نضيفوا اللي بغينا، نزيدو نسموها بشي حاجه بالحامض ولا بالسكر ولا اللي بغينا نسموها به، نخليوه حتى يغلى ومن بعد غنضيفوه للخليط ديالنا ان شاء الله. في الاثناء كنكون خرجناها في الفران كيجي على هذا الشكل، كتجي على هذا الشكل. ها هي كتجي هشيشه، كتبقى بيضه نورمالمون، شويه حمرات من هنايا، كتجي رطبه بزاف طبعا بزاف. وما غنخليوها واحد شويه تشد في راسها هنايا بعدا باش غنبداو هذيك الساعه نسقيو فيها، نخليوها ترتاح. من بعد هاد الاثناء هو قصاح شويه العجين ديالنا، شفتوا شد شويه في راسو ما بقاش داير بزاف. غناخذوا هذاك اللي كنا صايبنا من قبل فيه سنيده وهذا السيرو ديالو، ناخذوا في هذا الاثناء غنبداو نخوي عليه بشويه بشويه. باش يتشرب مزيان. شوف كيف ما كتشوفوا معايا، هو خويت عليه مزيان باش يتشرب هذاك السيرو، باش يجينا فاسك، ما يجيناش ناشف. نديرو فيه غنحتاجو ندير معنا شويه ديال الكوك وشويه ديال البيستاش هرمشتو شويه. ها هو غنبدا ناخذ بالوحده بالوحده، ندير ليها كوك، نديرها في كوك مزيان، نحطها في الطبسيل ديالي، ندير فوق منها كاع شويه ديال الكوك عاوتاني الا بغيت. انا بانت ليا مازال ناشفه، هذه اللي الزيته ناشفه مازال، غنزيد فيها مازال السقوه ديالنا باش يشرب هذاك الكوك مزيان، حيت ما شدش ليا الكوك مزيان. نحاولوا نديرو شويه ونديرو شويه ديال البيستاش من الفوق على هذا الشكل. نديرو واحده اخرى تكون فازقه، صايب واحده اخرى تكون فازقه، نحطها هنايا، نضيف ليها شويه ديال بيستاش من الفوق. المهم باش ما بغيتو ديكوريو عندكم نتوما الشكل ديالكم اختياري، ديكوريو باش ما بغيتو.
نديرهم كاملين، نديرو لهم الكوك، ومن بعد نبداو نحطو نديكوريو كيف بغينا هذاك الاتنان. ها هي. ومن بعد كيف بغينا نديرو ليه اللي عندنا في الدار نقدروا نديروه. شي كيف قلت لكم خصو يكون فازقه مزيان باش تشد لينا الكوك. هذه ما فيهاش كوك مزيان، تنعاودها ناخذ شي وحده اخرى عاوتاني فازقه على هذا الشكل، نحطوها نمدوها مزيان في الكوك ونحطوها هنا. ناخذ عاوتاني وحده اخرى نرمدوها مزيان ونحطوها، ونبقاو نكملوا على هذه الطريقه حتى نسالوا الحلوه ديالنا كامله ونوريكم الشكل الاخير.